أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ندخلها بسلام. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكر لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ما شاء الله، أحسنتم. إن في ذلك لذكر لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ما شاء الله، زينتم. زيدك.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون. ما شاء الله. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ما شاء الله. ما شاء الله. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. ما شاء الله. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. ما شاء الله. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. نعم. ما شاء الله. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. ما شاء الله. أحسنتم. ذلك حشر علينا يسير. نعم. ما شاء الله. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن. ما شاء الله. ما شاء الله. منشاوي ما شاء الله. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله.